بس لقول شغله وحده، لقول شغله وحده، وبعرفك انك عم تشاهد، انا بعرفك شايفك انك عم تشاهد، عرفت؟ بس لقول لك شغله وحده، لما فنان اكبر منك يجي يحكيني كرمال انشر له على غنيته وانا اقول له لا، ويجي هو يقول لي ليه بتنشر للشامي؟ بقول له الشامي صاحبي. فيا حمار، في ناس عم تدفع لي مصاري لحتى انشر اغانيها وما نشرت، وانا عم بنشر لك بدون مصاري، وانت بتعرف الفنان الكبير مين منهم. فاقعد عاقل ولساتك هالقدك. مشاهداتك ما عمرك سوتك فنان، المشاهدات اللي عندك والله ما سوت، لسه انت مانك فنان يا حبيبي، انت فقط مطرب فقط. عرفت؟ فنان كبير انك تقعد بين كبار وتقول انا وانا وانا، لسه ما وصلت يعني الفن السوري او الوسط الفني معروف مين الكبار فيه. يا زلمه، اقعد لك عمرك جورج 20 وسوف. سنه مشان الله، لساتك طفل. جورج وسوف متواضع يا زلمه، لك مين انت؟ لك رفقاتك نحن، انسى خالص الموضوع، تسكر هذا توضيح. اسمع، كيفكم حماد؟ خلص وزع. اليوم نحن دخلنا التاريخ، اليوم نحن دخلنا التاريخ. على الله يا زلمه، مليت من ال social media، جاي لي لسه حلعب. ما نحكي بهذا الموضوع ولا نتطرق له ولا نحكي فيه، بس معلم عيب بس تقول انا فنان مو فلتان. انت قبل لك انت كل شهر كنت تدق وتقول شاطرين، برافو اللي عم تعملوه. قسم بالله ما بدي. خلاص يا اخي بشرفك هذا فنان، وانا حكيت كلمه بال story، قلت لا تلبس ثوب الشرف اذا كان غربال، فهو بيفهمها.